السلام عليكم. واقف بالسرة. السلام، وين؟ اي ماشي، دلل استاذ. جاي تدور؟ سرة مال نمل اطلق وراه. واقف بالسرة حبيبي، واقف بالسرة. ها بالسرة إي. جاي تسوي؟ ابدا اوقف بالسرة ورا خيالي. ايش ممكن تتعلمون النظام؟ اعطيني معاملتك. تفضل استاذ، تفضل، الله يحفظك. تفضل استاذ. هاي شنو اسمك، طافر؟ شو القضية شادي؟ شنو طافر؟ ظافر ظافر. وشنو يثبت اسمك ظافر؟ هاي مكتوب، شوف هنا على البطارية ظافر Note 7. تشوفها؟ لا، طافر منو؟ الكفر مال اسمي هذا طافر. شو القضية استاذ؟ هي هنا بالاستنساخ ما واضحة النقطة. حبيبي روح جيب الجنسية خليني اتأكد. ها تفضل استاذ، تفضل تفضل. هاي ايش قد؟ 2. الله يعمي عيونك الاثنين اذا قريت اسم امي. اعطيني. هاي النقطة ما واضحة. هاي انه هذا اسم ابوي شاعر عالي ما يبين شيء. حبيبي هاي قدامي اسمك طافر. ها اقلبها اقلبها اقلبها، شوف الجنس ارنب، طافر ارنب مع الاولاد الغابة. خويا كذب عليك، هاي اسمك قدامي طافر. ها خلاص مشي، اوكي انا اسمي الثلاثي طافر على السطح عبد الله. أوكي. وين اكو واحد اسمه طافر؟ روح جيب لي صح الصدور تثبت ان اسمك طافر. هاك. لا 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 ابوك استاذ، هي نقطة، هي نقطة، رئيس جمهورية ايش قده وش كبره ما حد شايفه، ما مبين، ما ادري بيه وين، وانت جاي تحاسبني على نقطة. حبيبي روح جيب لي صح الصدور تثبت ان اسمك طافر. دلل، إيه، هاي صح الصدور. هاي شنو هاي؟ هاي طافر، شوف انا طافر طفرت لك حتى اثبت لك انا طافر، انا اسمي طافر. خلاص، خلاص. طافر. خلاص، خلاص، راح امشيها، راح امشيها. مشيها؟ اسمك طافر، إيه، خلاص، عافية خلاص. استاذ، عافية. خلاص. اي طيب. والله استاذ، مشيها. اسم ابوك خرعل؟ خرعل شنو؟ طنطل هو خزعل، خزعل. هاي نقطة ما واضحة. أوه، هاي شنو؟ بالورث. إيه؟ اختي خذتها، حصلتها. النقطة، إيه. السلام عليكم. السلام، هلا حبيبي، هلا. العفو، اكو خطأ صار بالمعاملة. إيه؟ هنا مكتوب 10 ملايين، بس جماعتنا اللي اتصلوا بيك العفو السعر 100 مليون. هاي سهلة. اي والله. هاي سهلة، نقطة، هاي نقطة، صارت 100 مليون. ألف شكر. سلمنا عليهم حبيبي. سلمك. ها كبر حزن اليوم يترس له جنطة، رحمة على بيك ذاك داين نقطة.